مساء الخير الباغشات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحيحه لاباس، مزيانين، مريحين شوية. ان شاء الله كاع تكونوا مزيانين، عائلتكم مزيانين. اش نقول لكم البنات، والله العظيم شكرا بزاف بزاف خواتاتي، شكرا كاع اللي صيفطوا لي messages، كي خوتي كي خواتاتي، الله يحفظكم ويستركم ان شاء الله. شكرا لكم بزاف بزاف كاع اللي عيط لي في التليفون عنده نمر عيط لي، الله يحفظه. شكرا لكم بزاف بزاف كاع اللي صيفط لي message، الله يحفظه وردها لكم في الفرح ان شاء الله يا ربي. واش نقول لكم، ربي يخليكم ويستركم ويفرحكم ان شاء الله مع عائلاتكم يا سيدي ربي، وان شاء الله يا ربي يخليكم معز عليكم يا ربي. هذا اللي نقول لكم، شكرا بزاف بزاف. والحمد لله كان مكتاب الله، الحمد لله ربي بغاة ربي داه، الحمد لله كما نقولوا حنايا كاع ليها، الحمد لله. لا يصبر العائلة كما نقولوا خالي ومرت خالي كاع اكثر. شنو نقول لكم، زعما حنا كما نقولوا نبكيو نبكيو كما نقولوا، من بعد نضحكوا ننساو، واخا ماشي ننساوه jamais. واسمو هي من تخوات الدعوة عليهم هي اللي صعيبة، راني مجربه من خوات الدعوة مشى كاع الناس كما تبا الله يرحمه، وخوات كاع الدعوة تما اللي تحس بالفراق نتاع الواحد الانسان، ملي كيكون الغاشي يكون الناس اللي صحاب اللي يجيو ويعزيو وكلشي، يعني ما تحسيش، تبكي تبكي شوية وتسكتي. بصح مين يمشيو كاع الناس، كاع الحباب، كاع العزايه، كاع la famille، كلشي، تما اللي تحسي، تما اللي تقهري، تما اللي تفكري ها فين كان، ها فين دخل، ها فين خرج، ها فين نعس، ها فين كان ياكل، ها فين هادي، ها فين هادي. الله يصبرهم، الله يصبرهم على فراقو يا سيدي ربي، الله يصبرهم كيما انايا، كيما با وكيما خويا، تمشاو كاع الناس عاد بقينا يعني واخا بكينا تشبعنا، بصح ها فين كان ياكل، ها واش كان يلبس، ها كسوتو، ها هادي، ها هادي، ها واش كان يبغي، ها واش ما كانش يبغي. بزاف الحوايج، الفراق صعيب البنات، الفراق صعيب خواتاتي. ونشوفو نقولوا الحمد لله ربي بغاة، الحمد لله ربي داه، الحمد لله، الحمد لله ونشكروه، وواحد يستغفر ويحمد الله ويشكروه. هذه هي الدنيا، هذه هي الدنيا، حتى واحد ما يبقاو كاع غادي نمشيو كيما نقولوا كاع عليها، كاع عليها. لما انا كنت نقول شكون اللي كان يقول انا با يموت، ما كان لا مريض لا والو، انا با شهر فيه مات فيه مرض، يعني فيه مرض فيه مات شهر. ثاني محمد خويا مات في السعيديه، يعني من غرق في البحر كما نقولوا، يعني شرب الماء بزاف. يعني شكون اللي كان يقول محمد خويا يموت حتى جرى الخبر ديالو. يعني بزاف الناس، بزاف بزاف بزاف، ماشي غير خويا وماشي غير با وماشي كاع الناس، كاع الناس. المهم الفراق صعيب، ما يحس به غير اللي مجربه، هذا اللي يحس به. نقول لكم نيشان، واحد ما يحس بالحرقه ديال الموت غير اللي مجربها. اللي مجربها غادي يحس بيك، بصح اللي ما مجربهاش ما يحسش بيك. من الموت واعرة وصعيبه، الموت واعرة واعرة واعرة. mais الحمد لله، الحمد لله ونشكروه. هذه هي الدنيا، واش غادي نديرو؟ بالسيف بالسيف كاع غادي نمشيو، تتفاصلوا كاع غادي نمشيو، الحمد لله. والله كاع البنات كاع اللي عيطوا لي بارك الله فيكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، وكاع اللي صيفط لي message الله يحفظو، كي خوتي كي خواتاتي. هذا علاش درنا التيك توك، التيك توك درناه والله العظيم. شنو نقول لكم، زعما يعني كسبنا ناس مزيانين، عرفنا ناس قباحين صراحة الله، وعرفنا ناس ملاح والله العظيم، والحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. شكرا لكم بزاف خواتاتي وخوتي، وربي يخليكم. ورحنا مجموعين كما نقولوا، ان شاء الله لا يفرقنا بلا ذنوب. هكذا يقولوا، ما نعرفش ندير الدعاء بزاف، mais لا يفرقنا بلا ذنوب، هكذا نسمع ما تقولها. مازال خاصني نقول ما تعلمش شي حوايج. هذه هي الحمد لله، مرة ضحكي مرة باكي، الحمد لله على كل حال. من تفكروا ديك كما نقولوا القرحه وديك الاخر، داك الجرح، تبكي تبكي تبكي، وثاني شي مرات بالسيف تضحكي، بالسيف تضحكي، بالسيف. لا بد الحياة تستمر، الحياة تستمر بالسيف، بالسيف الواحد، بالسيف الواحد كما نقولوا هو مات الله يرحمه. احنا واخا نبكيو حتى نشبعوا، واش غادي نردوه؟ لو كان جا البكا يرد كاع نبكيو، كاع الدنيا تبكي، كاع الناس نقولوا نبكيو معنا باش نردوه. استغفر الله يا سيدي ربي. mais الحمد لله، يعني ما غادي نبكيو حتى نشبعوا، غادي كما قالت تما غادي تحرقوه، غادي غير تحرقوه، غير تحرقوه بدموعكم. مشى خالي، مشى جوج خوالي، مشى البنات الفيديو راه حبس خواتاتي، قلت لكم مشى خالي، مشات مرت خالي، مشات عمتي، مشات حنة، مشى واحد مشى يعني جوج تاع خوالي اللي مشاو، مشى عمي، با خويا الله يرحمه، خويا اللي وعد با الله يرحمه. بزاف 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 بزاف. لو كان جا الكاير، لو كان جا الكايرد كاع نقول الناس بكيو معنا باش نردوهم. صافي الله يا سيدي ربي. mais الحمد لله يا ربي، نبكيو حتى نشبعو، ما كما نقولوا ما نردوهمش. الحمد لله ربي بغاهم وربي داهم، الحمد لله. الواحد يديرهم بالدعاء، يدير كما يدير عليهم الدعاء ويصلي. ويطلب سيدي ربي يجعل ربي يرحمه ويوسع عليهم يا ربي. راني ندير عشايا البنات، راكم عارفين كيما العادة نفس الروتين. المهم شنو نقول لكم، تهلاو في راسكم، عشيتكم زينة اسمحوا لي. بداية اسبوع موفقة، والله يلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. وهذه هي شنقول لكم، انا معكم ديما كيف العادة. تهلاو في راسكم، صحة عشاكم، ونبغيكم بزاف بزاف، نموت عليكم. والله يحفظكم، والله يجعل ربي اي واحد بغى شي حاجة الله يجعل ربي يوفقوا ليها، والله يجعل ربي يحقق الامنية تاعو. اللي ما شافش والديه يمشي يشوف والديه ويشوف العائلة تاعو، واللي ما عندوش وراقيه الله يجعل ربي يسهل عليه ان شاء الله في اقرب وقت. شنو نقول لكم، نبغيكم بزاف بزاف، تهلاو في راسكم، كنبغيكم نموت عليكم الوحشات خواتاتي.